انا ساكنة في العيون وصاحبتي جاها واحد الصحراوي عاطيها في الصداق 50 مليون وما بغاتش حيت كاين اللي يعطي اكثر. زوينة هاد اللعيبة هادي ديال ما بغاتش 50 مليون حيت كاين اللي يعطي اكثر. ظريفة هاد البنت هادي، وباش عجبتني ما فيهاش الطمع، قنوعه. وما تجيكش غريبة هاد القضية ديال 50 مليون في الصداق، حيت كيف ما قلت في الفيديو اللي داز الصداق ديال البنت الصحراوية غالي وكيوصل حتى ل 100 مليون، و à part صداق خصك تجيب ليها الذهب والفضة والجمال، وهذا الشيء هذا راه تا لعبه، حيت كاين عندهم شي حوايج اخرين هربانين، وراني داير فيديو كامل على هذا الشيء هذا راه كاين في اليوتيوب الا بغيتي تشوفه. وشفت في كومونتيرات ان الناس ديالنا ديال الداخل تنمروا على هذه القضية هذه ديال 100 مليون في الصداق. شي وحدين قال لك 100 مليون في الصداق تولدي لنا نيمار. اهنيونا، شوف الناس ديال الصحراء راه دغيا كيتقلقوا، راه ماشي بحالنا، هما راه جديين وما عندهمش مع هذاك الضحك بحال هكا بزاف. حنا راه هانيه كنضحكوا على اي حاجة ونشدوا في بعضياتنا وكذا، هما لا، هما جديين وبحال هاد الامور هادو كيقلقوهم. وعلاش؟